الو السلام عليكم الشباب، لاباس عليكم بخير؟ لاباس كلشي لاباس. المهم اليوم ان شاء الله راني نحاولوا نديروا هذا الشيء كنا حسبناه، هذا الميتري اللي كنا حسبناه سوا لي زارماتور سوا لي ميتري ديال لي زوفراج اليمونتير. نحاولوا نصايبوا لهم ان بوردورو دو بري باش نعرفوا كيفاش يتعمر لو بوردورو، كيفاش كيتصايب. داكوغ، اليوم ان شاء الله نحاولوا نصايبوا ان بوردورو ونحاولوا نعمروا هذه فورماسيون عندنا هنايا وبلي كونتيتي ديالهم ونديروا لهم واحد ليستيماسيون. داكوغ، دونك كنمشي بيان سور كنحل واحد لافي جديده سميتها البوردورو، تنسميها بوردورو. هاد البوردورو هذا سو فورم اتون هو عندي شفت هذا فوالا البوردورو شي يكون تسمى لو بوردورو ديتاي لي بري ديتاي استيماتيف. هاد البوردورو ناخذ واحد لابارتي هكذا فيزيوني نسميوه ان بوردورو. لو بوردورو اتون c'est le bordereau. Alors, bordereau, des prix, détail, estimatif. Donc, bordereau, détail, estimatif. C'est bon? Donc, le bordereau des prix, détail, estimatif. Le bordereau, ce que qu'on indique, numéro de prestations. Donc, on a dit, 1, 2, 3, 4, 5, 6. C'est qu'on fait 5 pronoms. Un, c'est qu'on dit numéro de prix. D'accord? Numéro de prix. موراها تكون عندنا désignation des ouvrages. من بعد تكون عندي l'unité. من بعد la quantité. من بعد on dit le prix unitaire, bien sûr hors taxe. Le prix unitaire, bien sûr acheté, c'est-à-dire hors taxe. D'accord? C'est-à-dire que là, on renvoie la ligne. Prix unitaire hors taxe. La dernière, qui signifiera le montant. C'est bon? واضح الشيء. نحاولوا نعمروا نديروا تو بوردور باش يولي عندي ان طابلو. ابخي ناخذ نسونطريو هادشي ندير اون غرا. دونك هادشي عندنا. Alors, on commence par شنو؟ دابا ملي صايبنا هذا هو الطابلو ديالي، خصكم تعلموا تصايبوا كلشي يصايب الطابلو ديالو. الوغ كنبداو باش هنا غنمشي نشوف شنو اول اوفراج بدينا به. نمشي للميتري ديالي، كنمشي للميتري ديالنا باش بدينا بالانستالاسيون شونتي، بريباراسيون شونتي، انستالاسيون شونتي. ها هي واحد انستالاسيون شونتي. دونك نمشي للبوردورو هنا، كنجي تندير ان كنسونطريها بيان سور وكندير انستالاسيون. الا ما بغيتش ندير انستالاسيون شونتي اش غادي ندير؟ نمشي كوبيها. نمشي هنا كوبي د لابارتي كوبي، نجي هنا بوردورو ندير هنا كولي. سي بون. انستالاسيون شونتي نديرها بالروج، نحيد ليها انستالاسيون شونتي، l'écriture en table noire, installation chantier.
دونك l'installation شونتي شنو هي l'ensemble شنو هي l'unité ديالها سي l'ensemble كوبيها كوبيي مشينا مشينا لا ici مشينا copier l'unité coller c'est bon ensemble c'est bon ensemble نشوفوا la quantité bien sûr نمشيو عاوتاني la quantité عندي la quantité هي هذه copier او لا ما نديرش copier ندير نورمالمون احسن ندير ايكال حتى كوبي يمكن تبقى نشوف الا درنا كوبيي كوبيي نوضو نديرو هنا نديرو كولي مثلا فوالا كونتيتي نمشيو هنا نديرو كوبيي ونمشيو للبوردورو نكليكو هنا نديرو كولي هنا شنو كوبيي كولي الوغ نورمالمون باش تستفاد نديرو عشان نديرو حنا نديرو سوبريم من هادي نديرو هنا ايكال نديرو ايكال نمشيو نكوبيو هاديك عندي هنا كوبيو هادي كولي ها بالنسبه ناخذ واحد ليكزامبل مثلا لانستالاسيون شونتي نديرو ليه واحد مثلا واحد 10000 نديرو لها مثلا انستالاسيون شونتي نديرو لها واحد 50000 درهم 50000 هكا ياك 50000 بيان سور غندير ايكال نديرو هادي فوا هادي نديرو اونطري سي بون هنايا باش تولي عندي 50000 درهم سي هادشي ماشي غير حنا كرينا لان هاد لانستالاسيون شونتي كيكون فيها بزاف الحوايج كيكون فيها لي كونترولمون تيكون لي زوفريي تيكون عندنا الفاليساج على حسب لا سوبرفيسي تكون عندنا لانستالاسيون ديال لاكزو لانستالاسيون ديال بيتونيير ولا لا سونترال بيطون تيكون نيطواي تيران تيكون فيه بزاف ديال الخدمه و كتوصل تقدر توصل حتى ل 1 مليون درهم داكوغ يعني 100 مليون شونتي دونك حنا دوزنا هاد لانستالاسيون شونتي واضحه هي واضحه كيبان لكم شنو درنا لانستالاسيون شونتي الوغ نمشيو عاود نرجعو هنا نشوفو شنو هي لا دوزيام شوز جات عندي هنا لا دوزيام شوز عندي لو تيراسمون بيان سور شنو عندي فيه لو ديكاباج دو لا تابليت فيجيتال دونك غناخدو هاد لا بارتي هادي تيراسمون ناخدو ديكاباج سي بون غروزوف لو ديكاباج هذا بارتي كوبيي هنا coller sur le décapage, bien sûr, la partie sur le décapage, la table digitale. Bien sûr, le décapage en mètres carrés, je vous note, ailleurs, copier, c'est en mètres carrés, coller. Mètres carrés. L'unité, c'est la dernière. Maintenant, 137 quantité, copier. On a Bordeaux, coller. Voilà, je ne sais pas pourquoi. Enfin, on a égal, égal. Je rentre. C'est bon. On a égal à je vais changer là. Il a changé l'IA. تكون واضحة. واضح؟ دونك عندي لو ديكاباج نقدر نحسبو لك مثلا واحد لو متر كاري نقدر نحسبو ليه واحد 40 درهم 40 درهم سي بون 40 درهم دونك 40 درهم نديرو نيكال ولا نجلسو غير بهادي تقريبا ديكاباج على حساب لا سوبرفيسي 20 درهم 30 درهم 20 درهم على حساب الشونتي انت كتعمر على حساب المتراج من بعد نمشيو عاوتاني نمشيو دابا نمشيو نرجعو للمتر ديالنا نشوفو شنو مور هذا مور هذا لو ديبلي ديال اللي فيه بلا ماس سي بون نحطو هاد فيه بلا ماس كوبيي نحطوها حتى هي بالثمن ديالها كولي سي بون
هنا voilà. D'accord. Puis la masse, bien sûr, en mètre cube, copier, un jaune, bien sûr, en mètre cube, coller, c'est bon. D'accord. La quantité اللي عندنا هنا ندير égal. نشوفوا شنو عندي. شحال لقينا la quantité لقينا 514. Okay. Le prix ديالو ديال la masse dépend إلا كانت الكونتري روشو مفيهاش الروش على حساب هنا هي لا فيب لا ماس. إذا كان عندنا غير لارجيل راه ثمن، إذا كان عندنا تيران روشو ثمن، كان عندنا لارجيل وهذا ثمن. داكوغ. هنا لارجيل وهذا ما بين 20 درهم 30 درهم 40 درهم، ولا كان تيران روشو من 80 درهم حتى ل 100 درهم 120 درهم. داكوغ. حنا نديرو غير مثلا غير لارجيل، ندير واحد حتى هو 40 درهم 40 درهم. داكوغ. لو متر كوب بيان سور. شوفوا شحال تعطيني هنا، تعطينا تقريبا شي 20 ميل درهم ديال الديكافاج ديال الفيب لا ماس. الوغ من بعد درنا الطوطال ديال الديبلي، درنا مزيان. نمشيو دابا لو بيطون بروبروتي، لو بيطون بروبروتي هذا كوبيي كوبيي. نمشيو لو بيطون بروبروتي غنديرو في بوردورو كولي، سي بون. الوغ هنا فوالا بيان سور هنا متر كيب هو متر كيب يعني كوبيي كولي متر كيب. شوفوا لا كونتيتي اللي عندنا نديرو إيكال، نمشيو بالزربة ها هي لا كونتيتي 5 متر كيب، سي بون 5 متر كيب إيكال. الوغ هنا لو بيطون بروبروتي ما بين 600 500 حتى 700 درهم، نديرو ليه حنايا واحد 500 درهم 600 درهم 600 درهم. شوفوا شحال هادي عطينا، سي بون ها هو بريسك 3000 درهم 3005. داكوغ. نمشيو عاوتاني لاش نمشيو لو بيطون ارمي اون فونداسيون، ناخدو هاد لا بارتي كوبيي. داكوغ. نمشيو للبوردورو كوليوه كولي نشونجي هادو. لو بيطون ارمي تا هو بيان سور اون متر كوب. هنا راه كنتعلمو كنحفظو حتى لي زونيتي. داكوغ. شوفوا لا كونتيتي اللي عندنا شحال. La quantité de béton armé en fondation, la quantité totale de béton armé en fondation, il est 52 mètres. C'est bon, 52 mètres. هنا il le béton de fondation تكون شوية تكون un béton fort, donc يقدر يتيال 1200 dirhams le mètre cube. D'accord. Mètre cube, là c'est des points là, plutôt. Presque 600 000, خدت ليا شي 62 000. Alors, vidons. Alors, نمشيو Souvenant, allez, souvenant, copier, pas souvenant d'ailleurs, non, attends, copier, bon, je vais pas coller au souvenant, bien sûr, souvenant, souvenant, bien sûr, je vais dans un mètre carré, donc je vais dans un mètre carré, copier, bon, coller, c'est bon, mètre carré. شوفوا لا كونتيتي اللي عندنا ديال التوفنا تقريبا عندنا 81 متر كاري ديال التوفنا. التوفنا نحسبوا ليها واحد سي با على حساب لا كوش ديالها لا فورم ديالها شحال درنا فيها. داكوغ. ونحسبوا ليها المتر كاري نحسبوا ليها 50 درهم، سي بون 50 درهم على حساب لا فورم ديالها. تقدر تكون قل باش تصاوب التوفنا غير بشي 30 درهم ولا. داكوغ. يلا رجعوا نديرو هذا سوسول لو بيتون ارمي سوسول. داكوغ. بيتون ارمي سوسول هذا لا بارتي نمشيو للبوردورو نديرو لنا كولي بيان سور. هنا لو بيتون ارمي سوسول هو كيكون فوق متر كوب كوبيي
لا بيطون ارمي كولي في الصول. حنا شحال درنا؟ هنا 200 نديرو حنا غير 1100 درهم هنا، ل 1150 1100 درهم بارفور بحال الاخر. شوفوا لا كونتيتي اللي عندنا ديال البيطون ارمي في الصول، اللي بيطون ارمي في الصول شي صفون بيطون ارمي 58. Le béton armé sur soi a 21 mètres cubes. 21 mètres cubes. Donc, on peut glisser. Chacun a les valeurs. Alors, hello. Ils sont très bons. C'est bon, tu as le firma. C'est pas dit de problème. On a les réels 100 dirhams. Si bien sûr, quand on négocie, quand on trouve le haut sur le marché, rez-de-chaussée, le béton armé en rez-de-chaussée. Donc, on a rez-de-chaussée sur le bas. Alors, béton armé, rez-de-chaussée, béton armé. Copier. Coller. Il y a RDC. RDC. Alors, on a de la partie. On va dire comme ça. On a bien sûr mes calculs. Copier. Ici, coller. C'est bon. Rez-de-chaussée, si vous voulez, j'ai mis 100 dirhams. Je vous la quantité là-dedans. Du égal. Alors, sinon, je suis en train de faire rez-de-chaussée. Rez-de-chaussée, le temps de 22 mètres cubes, 55. C'est bon. Alors, continue. دوبالكم il faut الكايتشي ولا الشيء اللي كتبنا خصو يكون قاد، ما يكونوش ناقصين لي لاتر. داكوغ. تيطلبوا منك لو مونطون اون لاتر اون شيفر. داكوغ. بزاف د الحوايج كينحاول حنا دابا هنا كنخدموا بلي شيفر، ولكن تنخرجوا نديروا مونطون نكتبوه حتى هو تفهموا. دونك دوزنا البيطون ارمي دو شوسي بروميير ايطاج، البيطون ارمي بروميير ايطاج. كوبيي modèle, coller. D'accord, béton armé, non. Première. Premier étage. Alors, béton armé, premier étage. D'accord. Voilà. نديرو égal la quantité. هنايا بولي 1100 درهم ولا نحسبو غير 1000 درهم. 1100 درهم ولا بشكل كله بشكل كامل نفس الثمن. شوف شنو ندير هنا. béton armé premier étage. béton armé pour escalier. égal. هنايا les escaliers نقدروا نديرو 1150 ولا 1200. les escaliers يحتاجوا d'accord. donc ندير plancher. دابا دخلنا لي plancher. ولي plancher bien sûr au mètre cube mètre carré. mètre carré. d'accord. alors le plancher شوفوا شحال ندير la quantité. هنايا première deuxième étage. ندير la quantité عندي تقريبا متر كاري، عندي 66 متر كاري. كما نحسبوا لها براسك واحد 300 درهم المتر كاري.
250 250 300 dirhams على حسب المارشي وعلى حسب داكوغ دي بري تنعطيكم سي لا مويان يقدر يكون رخص يكون قل لانك كتلعب على باش تشد لو بري لو موان ديزون باش تاخذ المارشي تعرف شنو تدير هذه كتسمى لي شوت دو بري دابا نقراو ان شاء الله باش تحطوا هاد لي بري هادو numéro cloison copier entièrement vite coller non l'argent numéro cloison copier coller alors numéro cloison نشوفوا شحال عندي ديال numéro cloison بيان سور متر كاري اللي نفس متر كاري on copier coller c'est bon alors نشوفوا لا كونتيتي اللي عندنا هنا في لي ميور كلوازون لي ميور كلوازون سو سول ريتشوسي تقريبا 200 متر كاري سي بون نحسبوا ليهم واحد 150 dirhams ولا سي با 150 d'accord la cloison cloison copier neuf coller les cloisons bien sûr alors cloison entièrement mètre carré copier coller égal شوفوا شحال لا كونتيتي اللي عندي ديال لي كلوازون اونطري لي كلوازون نحسبوا لهم تما واحد سوبر نديرو واحد 180 درهم تكونوا زايدين شويه الا كانوا بريك تكون غالي شويه لاكرو حيت صغير تياخذ لا كونتيتي كثر double cloison copier 10 نسمى لي double cloison coller d'accord alors les double cloison en mètre carré copier coller d'accord نشوفوا لا كونتيتي اللي عندنا ديال لو دوبل كلوازون اللي حسبنا دوبل كلوازون تقريبا 147 متر كاري هادو تيكونوا شويه زايدين في الثمن لان دوبل كلوازون 250 300 dirhams alors شنو ناخذ بروميير ايطاج دوزيام ايطاج دوبل كلوازون شنو باش لوندوي لوندوي انتيريور دونك هنا ماشي 10 شكون ندير 11 هنا 11 voilà copier bordereau coller c'est bon devant ça au milieu allez là donc l'enduit en mortier mètre carré copier coller d'accord je vous change la quantité de l'enduit en mortier total هي l'enduit en mortier total عندي 1000 شي حاجه نديروا ليه نحسبوا ليه واحد 10 dirhams c'est bon نمشيو l'enduit étanchéité murale copier l'étanchéité murale coller c'est bon l'étanchéité murale d'accord centré هي centré كاين الكونكوش مقعد l'étanchéité murale عندها متر كاري copier coller alors نشوفوا لا كونتيتي اللي عندي ديال l'étanchéité عندي تقريبا هي l'étanchéité توتال 153 l'étanchéité murale ديبون حتى هي على حساب واش مونوكوش ولا ميتيكوش ولا بيكوش اذا كانت مونوكوش بيكوش ولا ميتيكوش على حساب شحال درنا ديال لي فوتر داكوغ ندير ليها واحد الثمن اللي مزيان مثلا ندير ليها واحد 300 درهم
بزاف 300 درهم بزاف. شحال عندي متراج 153 متر كاري بزاف. سي با معرفتش شحال الثمن ديالها. نديروها 250. تنسول شحال ونعاودو نصحوها. معرفتش حيت ما تخدماش بزاف. revêtement extérieur لا l'étanchéité murale بقى لنا هادي 12 revêtement هادي extérieur intérieur copier vertical coller c'est bon donc bien sûr هنا copier coller نجينا égal mural ولا هي واحد 200 درهم mural vertical ما عرفتش باقي انا الثمن عطيت راه ماشي متاكدش منه المتر كاع كتفهم revêtement copier coller revêtement d'accord voilà le revêtement je vais dire ça fait normalement ce qu'on va faire mettre copier coller تبدل الكيسيرة تبدل دابا عندها تكون صفرا غوز مزيان هكا revêtement en gris syrah revêtement en gris syrah نشوفو شحال عندي لا كونتيتي اللي عندي revêtement gris syrah total revêtement gris syrah مزيان عندي 400 واحد revêtement الخدمة ديالو ولا مان دوفر ديالو واحد 150 درهم صافي سي بون 150 درهم جينا هاد لو بري راه فيه لا بوز وفيه لا فورم وفيه السلعة كاملة لا مارشانديز كاملة تقدر تكون كثر وقال لك ماشي على حسب لا كاليتي ديال الوغ لا بلانت كوبيي ما كنهضرش على الخدمة ولكن كنهضروا على كلشي كنهضروا على لو بري ديال توت لوفراج سي بون دونك لا بلانت هنايا بيان سور هادي متر لينيير كوبيي en mètre linéaire ms c'est mètre linéaire كتحسب بلا متر لينيير كولي سي بون alors ça mètre linéaire هنا نديرو égal alors ندير تقريبا 72 mètres carrés égal 72 alors هذه نحسبوها واحد سي با انا حسبتها هي الحبات بياسه الا كانت مترو كانت بياسه كاينه بياسه كدير 5 درهم بياسه يعني الا كانت عندي 1 متر 5 دراهم ولا بوز ديالو شي درهم نحسبوها مثلا واحد 35 درهم فوالا ديال البليته الوغ هنايا الغوفيتمون بور تيراس كوبيي على حسب انا عاوتاني الغوفيتمون كيديرو من تيب شي ماركه كاين غوفيتمون رخيص كاين غوفيتمون غالي كاين ديال 25 درهم المترو وكاين ديال 100 درهم 200 درهم داكوغ هنا بيان سور متر كاري كوبيي ولي tout ce qui est surface كيكون en متر كاري الوغ شحال عندي ديال غوفيتمون عندي 94 متر كاري هنا نديرو ليه واحد الثمن ديال مثلا نديرو هذاك الرخيص عادي الجليد حمار ولا نحسبوه واحد 80 درهم سي بون نمشيو للبلينتا ديالو لا بلانت كوبيي البلينتا ديالو كوبيي كولي سي بون هنا البلانت ديالو الوغ بيان سور هنا متر لينيير en متر لينيير كولي هنا نديرو إيكال الوغ 61 متر كاري هنا إيكال الثمن البلينتا ديالو
حنا حسبنا 35 هذه تكون رخيصة تصور 15 درهم سي بون. دونك هنايا كنظن انني نجمعو دابا حنا ما حسبناش لي زارماتور نحاولو نجمعو المونطون نديرو توتال مونطون توتال نديرو ايكال هنا ايكال نجمعو هاد لا سوم لي بقينا لا سوم نديرو سوبريمي نديرو ايكال لا ماشي نديرو ايكال علاش شحال بقينا هنايا السوم شحال بقينا بريسك واحد شيفر كبير 54 544 يعني 54 مليون 377 هادشي اللي صدق فيه هذا سي لو توتال. بيان سور هنايا هنا كنحتاجو هنا غادي ندخل هكا دونك هنايا غادي ندير ليه هذا سي هذا توتال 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 اون تاكس اون تاكس اون تاكس بيان سور نزيدو تحت منو تي فيا هي تقريبا واحد 20% 20% 20% هي تقريبا 20%. دونك غادي نديرو هنا إيكال غنديرو هادي فوا الثلاثة ديالو فوا 20 ديفيزي بار 100 تقريبا واحد 100,000 ديال تيفيا غنديرو هنا تي تي سي تي تي سي تي تي سي دونك هنا غنديرو إيكال غنديرو هادي بلوس هادي سي بون هذا هو لو تي تي سي. دونك هادو تي تي سي هنا شي بلاصة هنا لابارتي اللي فيزيونيها كدير هنا شحال لنا شي 600 600 650 non 30 650 650 53 d'accord 553 202 200 653 000 1000 d'accord 200 et 200 c'est ça c'est 53 50 copier coller on voit à la ligne envoyer à la ligne donc, انت 600 ماشي نحسن d'accord donc ça قلنا 653 000 et 253 653 000 et 253 dirhams dirhams et 10 centimes 10 centimes centimes d'accord تحط على الشكل ثاني واش كتبوها هو شويه مولفيناش ولكن خصكم تولفوها تكتبوها دونك
653 253 dirhams et 10 centimes. هو هذا لو طابلو ديالنا هنا. طيب باش نبداو لا بارتي. D'accord. D'abord le bordereau ديالي le bordereau des prix détail estimatif. C'est bon. نتمنى ان شاء الله تكونوا فهمتوا واستوعبتوا الحصه. هو الحصه الجايه ان شاء الله ونعاودوا نشوفوا نحاولوا نكملوا الحديث ونحسبوه ونديروا لا كونتيتي ديالو وندخلوا هنا صافي. يلا الحصه الجايه ان شاء الله. تبارك الله عليكم. السلام. au revoir.